السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة يومية نهاية. جبت لكم حلقة 100 من مسلسل الطيور المجروحة، أحداث جد شيقة. في الحلقة نخليكم مع التفاصيل. البداية مع عثمان، غادي يكون كلفو تحسين باش يقلب ليه على واحد العنوان ديال المنزل كانوا خداوه من التليفون ديال خلود، لأن نريمان كانت شافت خلود كتهضر مع واحد الراجل مخبيه في الهاتف، وتما بقاو كيشوفوا شكون هو داك الراجل ولقاو شي رسائل فيهم العنوان. ومن بعد غادي يتصل عثمان بتحسين وغادي يقولو راه لقيت العنوان داك المنزل، وفرحان بزاف. قالو اخيرا دابا خصك تجي باش تشوف هاد العنوان هذا اللي مخبيه فيه خلود. من بعد غادي ننتقلوا نشوفوا ان مريم هي وكنان مازالين في الدار كيهضروا مع خلود، يقولوا لها خصك تمشي معنا، لكن هي قتلهم. راه انا عمر ولدي، كيفاش نتوما شاكين فيا؟ راه ماشي ضروري انكم ديروا هاد التحاليل. قال لها كنان اذا كنتي متاكده من راسك انه ولدك ما غادي تخسري حتى شي حاجه، غادي تمشي معنا نصف ساعه او ساعه، غادي تكوني مشيتي وجيتي وصافي وقضينا الغرض. داك الساعه غنشوفوا ان منصور خرج يشوف شنو كاين. ملي سمع الهضره على برا قال لهم شنو كاين. قاتلوا خلود انهم باغيين يديروا ليا التحاليل ديال الحمض النووي، يعني باش يعرفوا ان عمر واش ولدي ولا لا. مازالين شاكين في هذا الشيء. قال لهم هذه لعبه جديده، كيفاش كتخططوا باش تخليو عمر يبقى معاكم عاود من جديد؟ اش هاد الافكار هذه الخاويه؟ داك الساعه مريم غتقول له كينان بغى يدير هاد الشيء هذا باش يتاكد ان عمر الابن ديال خلود، ومن حقه يدير هاد الشيء هذا، لان ميمكنش غادي يعطيهم الطفل وهو ما متاكدش ان هذه هي الام ديالو، لان ما عنده حتى شي دليل على هاد الشيء. كينان قال خلود حنا غادي نكونوا في السياره كنتظروك، ما غاديش نعطلوك بزاف، حنا غنمشيو انا ومريم للسياره وانتي لحقي علينا. داك الساعه قالت لها مريم حنا كنستناوك. داك اللحظه غادي يمشيو كينان ومريم للسياره، وغادي تدخل باش توجد راسها زعما تلبس عليها خلود، وتما غتقول لهم اش غادي ندير. راه الا مشيت غادي يعرفوا انني الام المزيفه ديال عمر، كيفاش خصني ندير؟ جا منصور قال لها اتصل بتحسين وخبريه بكل شيء. داك الساعه خلود غتصل بتحسين وغادي تقول ليه راه جا لعندي كينان غير دابا شي شويه، هو ومريم بغاو يديروا التحاليل ديال الحمض النووي. انا بقيت مصدومه ما عرفتش كيفاش، راه الامر ديالي غادي يتفضح وغادي يعرفوني بلي انا ماشي الام ديال عمر. داك الساعه بقى غير كيفكر تحسين وقال لها صافي انا لقيت لك الحال، سيري معاهم ما تعيقيش وما تبينيش انك ما بغيتيش تمشي ولا مخلوعه، امشي معاهم ودير داك التحاليل وكل شيء، واعطيني غير العنوان المستشفى اللي مشيتو ليه، واعطيني التفاصيل بالضبط في من بلاصه كنتي فيها، غادي تعطيني المعلومات اللي غادي نطلبهم منك من بعد. ودابا صافي سيري ما تاخريش عليهم، ما تخليهمش يشكوا في شي حاجه. صافي غتقطع الهاتف مع تحسين، ومن بعد عثمان غيتصل بتحسين وغادي يقول له انا جبت لك المعلومات على داك المنزل، داك العنوان راه د الاخت، داك الدار هذيك راه خلود وعايشه فيها الاخت ديالها ومعها واحد الطفل صغير. قال له ما عندي ما يتسالك جبتي لي هذا الخبر هذا. غادي نشوفوا خلود ماشيه مع كنان، وقالت له اسمح لي تاخرت عليك لانني بقيت غير كنجهز نفسي وصافي. قال لها ماشي مشكل. قالت له شنو المستشفى غادي يمشيو ليها؟ كنان غادي يقول لها سميه المستشفى اللي غادي يمشيو ليها، وتما غطلع معاهم خلود في السياره. ومن بعد غادي تسرد داك السميه المستشفى، غتصر لتحسين. تحسين غادي توصل له، غادي يفرح بزاف، وتما غادي يقول دابا غتبدا الخطه ديالي. غيتصل تحسين بعثمان وغادي يقول ليه راه هذاك الولد اللي هو الولد ديال خلود، دي داك المراه اللي تما في داك الدار ودي داك الولد ومشيو للمستشفى. غادي يقول له السميه ديالها لان هذاك هو الطفل ديال خلود، وداك التحليل النووي غادي يجوا لقاو ان خلود هذاك فعلا الولد ديالها. غادي يقول له ميليس غادي تلاقاكم تما في المستشفى، وتحسين غيتصل بميليس غادي يقول لها باش تساعدو وباش تنفذ معاه هاد الخطه ديالو. طبعا غادي توافق. من بعد غادي يمشي عثمان عند الاخت ديال خلود وغادي يقول لها الاخت ديالك محتاجه لك في المستشفى. قالت له راه الاخت ديالي اتصلت بها في الهاتف ما كتجاوبنيش، مع شنو وقع ليها؟ واش وقع ليها شي حاجه؟ لو كان عندها شي مشكل كانت غادي تقولها ليا، ما غاديش تخبيه عليا.
بقى فيها الخوف وكتقول له فين غادي نمشي معاك. قال لي هذاك الساعه ملي تشوف الاخت ديالك في المستشفى داك الساعه هضر معاها وهي غادي تشرح لك كل شيء. قال له دابا تمشي باش ما نضيعوش الوقت. عثمان غيتصل بتحسين وغيقول له صافي الاخت ديال خلود كاينه معايا في السياره هي والولد والامور كامله مضبوطه كيف ما بغيتيها. قال له دابا غادي نمشيو باش نتلاقاو ميليس باش نعطيها الاخت ديال خلود والولد. صافي ديك الساعه غيطلع في السياره ديالو غادي يمشي. غتكون ميليس كتنتظرو حدا المستشفى غادي يقول لها شنو كاين. صافي هي غادي تقول له الاخت ديال خلود شنو كاين شرح لي انا شنو كاين. قال لها غناخدو غير عينه ديال الدم من الطفل وصافي ماشي شي حاجه اللي هي كبيره. غادي تمشي مع ميليس وغادي ياخدو ديك العينه وغادي تجي ورجع في حالك للدار وتما غادي تلاقي مع الاخت ديالك. ديك الساعه بقات هي هكذاك خايفة ولكن صافي غادي تمشي للمستشفى معاهم. اما كينان غادي يدخل للدار وغادي يجيب عمر وداك الوقيته غادي يقول لسمية اننا مشينا درنا تحاليل ديال الحمض النووي لعمر. قتلو سمية هادشي هذا كان خصو يدار من الاول. من بعد غادي نشوفوا ان مريم غادي تقول لعمر يلا نمشيو باش ده البيت ديالو تجلس معاه شي شويه. وكينان قال ماما انا كنستنى غير النتائج ديال التحاليل باش نشوفوا شنو كاين باش يعرف ان كينان واش الولد داك خلود ولا لا. اما تحسين غادي تجي لعندو خلود وغتقول له اش داكشي اللي درتي راه ما عجبنيش علاش دخلتي الاخت ديالي وولدي في هاد الامور هادي. قال ليها هو ملي كنتي شاده من عندي الفلوس عجبك الحال ياك قلتي لي انك ما عندك حتى شي واحد مقطوعه من الشجره ما عندك لا عائله لا والو. كيفاش دابا جايه لعندي وكتقولي هذا الامر هذا كيفاش كذبتي عليا علاش خبيتي عليا ان عندك الولد وان كاينه الاخت ديالك عندك عائله. بقات هي غير ساكته وقلبها راسه منه وهو كيغوت. من بعد غيدخل منصور وغيقول لهم بلا صداع ما ديروش فوضى غير خلي الامور تتهدن وداك الساعه هضروا ما تبقاوش هكذا مع بعضياتكم بهاد الغوات هذا. داك الساعه غادي نشوفوا كينان غيهضر مع عمر وغادي يقول له خصك تنسى داكشي اللي فات تنسى هاد التحاليل وهادشي كامل الحاجه اللي فيها مشاكل كامل انساها. دابا غادي نديك عند الاطفال ولعب مع الاطفال ووعدني انك تنسى كل شيء ما تبقى تفكر حتى شي حاجه. تما غادي وعدو عمر غيوعد كينان وغنشوفهم فرحانين بجوج بيهم. ومن بعد غادي يمشي عمر وكينان هو ومريم غيبقاو غير كيشوفوا في بعضياتهم وغيقول لها انا مستعد نخسر حياتي كامله من اجل عمر. متمنيت ان الثروه ديالي كامله تمشي ليا يبقى لي غير عمر يعني متعلق به بزاف. قالت له الا كانت النتائج ظهرت ماشي هي هذيك وكان انه فعلا الابن ديال خلود. داك الساعه مشات حاله مريم هي ماشيه وحست براسها الدوخه فيها وغادي تفقد الوعي. غادي يمشي لعندها كيجري كينان يشدها باش ما تطيحش في الارض. وتما نشوفوا ان مريم بكثره الضغوطات صافي فقدت الوعي ديالها. من بعد غنشوفوا ان كينان عيط للمساعده ديك الخادمه ديالهم الدار غادي تجي كتجري باش تهز معاه مريم وحطوها على الفوتوي. وبقى كينان كيقص في اليد ديال مريم وكيحرك ليها يديها شويه. مريم غادي تفيق غادي تفتح عينيها وغتلقى كاين حداها كينان شد ليها في يديها. وتما غادي تنوض من الفوتوي غتقول لكينان انا بخير دابا. وغتجلس غيقول ليها كينان خصك ترتاحي ضروري خصك الراحه لان هادشي اللي وقع لك بالتعب والتفكير بزاف والاعصاب هما اللي كيديروا هاد الحاله هادي اللي فيها انتي. داك الساعه قالت للخادمه عاونيني عافاك باش نمشي للغرفه نرتاح. وتما غادي نشوفو كينا نقل داك المراه صوب ليها شي حساء باش ترجع مزيانه. تما غادي تمشي باش تجيب ليها الحساء وغادي تكون مريم في الغرفه ديالها وغيكون معاها كينان حتى هو بقى كيشوف فيها وكتشوف فيه كيتبدلوا النظرات بجوج بيهم. ومريم غادي تبقى تذكر داك النهار ديال المخيم اللي كانوا فيه مع بعضياتهم وكتقول داك اليوم هذاك ما عمري ما غادي ننساه تمنيت انني نكون مع كينان دائما وما نفرقوش ولو لحظه. وهو حتى هو كيتفكر وكيشوف فيها مهم بجوج بيهم. شويه غادي تجي داك المراه وغادي تجيب ليها الحساء باش تاخدو درجه شي شويه. من بعد غنتقلوا عند جميل غنشوفوه خارج من الشركة شوية وغادي تبان يشوف عثمان. غادي يبقى مصدوم وغادي يمشي عنده يقول له انت اش كدير هنا شنو بغيتي. قال له ما بغيت حتى شي حاجه ما عندك حق تمنعني من والو نمشي فين ما بغيت نمشي. تما غادي يقول له
راه انا عارف انت شنو كدير وراء عائشة، عرفت الافعال ديالك كاملة. جا هو يقول له شنو اللي عرفتي، انا كنسمعك يلا قل لي. قال له انا عارف بزاف ديال الحاجات، عرفت ان الزواج ديالك مزيف، زواج ماشي حقيقي من عائشة. وهادشي هذا انا تاكدت منه، ما كنتش عارفه. قال له ماشي الشغل ديالك في هادشي. اما جميل غادي نشوفوه شاف عائشة جاية وتما غادي يبقى يهدر مع عثمان وغيقول له انا كنبغي عائشة وكنبغي الزوجة ديالي، وانت مالك اش دخلك في حياتنا. هو بالعاني غير كيسمع لعائشة لان بغى عائشة تسمع داك الكلام باش ما تثقش بتا شي حاجة يقولها ليها عثمان. بعد غنشوفو مريم ما قدرتش تشرب الحساء وبقى كيقول ليها كينان عافاك خدي واخا غير ملعقه وحده. داك الساعه كينان بقى كيشوف مريم وهو غير كيتسائل مع راسو كيفاش سوق عليها هكذا، وبقى كيتذكر نهار يعني اللحظات الجميله كامله اللي دوزوها، والنهار ديال المخيم وكيفاش كانوا مع بعضياتهم، كيفاش كانوا قراب من بعضياتهم. يعني داك اليوم ديال المخيم زاد خلاهم يتقربوا من بعضياتهم، يبغوا بعضياتهم اكتر واكتر. وبقات هكذاك غير كتفكر حتى عائشه في كنان، واخا هو مشى بقات بوحدها كتفكر فيه. اما تحسين غيكون جالس ومعاه خلود ومنصور. شويه غادي تجي الاخت ديال خلود ومعاها الطفل الصغير يعني الولد ديال خلود غتعنق الولد ديالها وغادي تبقى تعلق فيه، تقول له ولدي الحبيب. وداك الساعه غيكون عثمان هو اللي جابهم. وداك الساعه نشوفو ان الاخت ديال خلود خايفه بزاف، في واحد الخوف كبير، ما عرفتش شنو كاين. قالت ليها شنو واقع، شكون هما هاد الناس، واش انتي عندك شي مشكل اختي، واش انتي في ورطه. قالت ليها خلود ما تخافيش، ما كاين حتى شي حاجه، الامور كامله مزيانه، ما دير في بالك والو. وغتبقى هكذا كتهدن فيها. قالت ليها انا جو ورايا خداوني للمستشفى انا والولد، وخداو منه واحد العينات التحاليل ديال الدم، وخافت بزاف. بقات خلود كتهدن في الاخت ديالها وكتقول لها راه ما كاين حتى شي حاجه، ما كاين والو، ما كاين لا مشكل لا حتى حاجه، غير تهدني اختي. بعد تحسين غادي يبقى يهدد في خلود باش ما تزيدش في الهضره معاه. داك الساعه ميليس غادي يشوفوها حتى هي غادي تجي لعندهم، وغادي يقول لها واخيرا جيتي، صافي اصلا كنت محتاج انك تجي لعندي. داك الوقت خلود تكون ميليس غادي تكون فرحانه. وميليس قالت لتحسين راه الخطة ديالنا ماشية على اكمل وجه، كل شيء هو هذا، كل شيء مزيان. صافي التحاليل غادي يبانوا وغادي يبان ان خلود يعني الطفل ديالها هو عمر. وهذا الشيء هذا غادي يكون بالتأكيد، وغادي تاخد الولد بالقوة من عند كنان ومريم اللي ما غادي يقدروا يمنعوا حتى شي واحد. صافي خلود بقات هكذا غير كتشوف فيهم بجوج بيهم، وقال ليها صافي الخطه ديالنا راه نجحت. من بعد غنشوفو مريم كتقد الغرفه ديال النوم ديالها، كتقد الفراش. غادي تجي عند داك الخادمه وغتقول ليها راك انت خصك ترتاحي، ضروري جلسي ارتاحي، ميمكنلكش تبقى تنوضي وتعبي راسك، راه غادي تمرضي وتوقع لك شي حاجه. لكن مريم غتقول ليها لا ما نقدرش، انا ضروري خصني نتشافى من اجل عمر، خصني نكون معاه، خصني نكون في جنبه، وخصني نشوف هذا المشكل هذا خصني يتحل، عاد غادي نرتاح، هكذا ما غاديش نرتاح. بقات كتقول ليها انا ما نقدرش نبقى بلا عمر، ميمكنليش نعيش بلا بيه. وهي كتبكي والدموع في عينيها. وداك الخادمه كتحاول انها تصبرها وكتقول ليها دابا تبان الحقيقه وان شاء الله عمر يكون معاك. وغتبقى هكذا كتصبر فيها. ومريم غير كتبكي، وغادي يكون كينان يعني داخل الغرفة وغيشوف مريم هكذا كتبكي وكتعبر بالمشاعر ديالها لداك الخادمة، وكتقول لها ان عمر ما كانش خصو يعيش هاد الحياة هادي هكذا مكرفصة، ما كانش خصو يتصدم هاد الصدمات كاملة. وفي هاد المشهد غادي تنتهي الحلقة ديالنا اللي كانت مليئة بالاحداث والمغامرات. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا له جيم باش تشجعوني نحط لكم المزيد من الفيديوهات الاخرى مسلسل الطيور المجروحة قبل عرضها على قناة دوزام ان شاء الله. شكرا لكم على المتابعة، دمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء.